خلاص الجماهير ومعمر واحد. هذا احنا فعلا اعطتنا الالتحام بقائدنا عن قرب. التقوا به الشباب، هذا الشاب يعني بعد أن نزل من على السيارة وهو في صحة جيدة وعبر عن مدى فرحه بتلك اللحظات. نعم تفضل، هذا الالتحام الصحيح، وهذه هي الثورة يا أخي القائد الصحيحة، وهذه هي قوة الثورة التي نراها في الشوارع وملتحمة بك الصحيحة. وهذا هو شعبك الذي أعطاك ويعطيك وسيعطيك الشرعية 1050%. فليذهبوا العملاء وليرحل المرضى. هذا شارع مزران على فكرة شارع ضيق يا أستاذ باسل، خطير أمنيا يعني. وهذا قائد الثورة، وهذا لا قالوا شيلوا السيارات اللي على الجوانب ولا على الشمال، ضاغتهم معمر هؤلاء الخونة والجردان وهو خارج، وهو بين أهله وناسه رافع القامة. والله أنا مرة طلع فيك مرض صعب الهواء. فلذلك اخوتي الاعزاء الصورة تعبر، الصورة أكبر من الكلام، من أنه متفاجئ بهذه اللحظات. وهذا معمر قذافي وهو فرحان بشعبه وبناسه بأمانه وبأمنه وسط أهله وناسه. وهذا الذي لا يكتسبوه ولا يكسبوه العملاء والخونة والمرتدين والمنهزمين في داخلهم. هذا معمر يا شلقم الحقير، هذا معمر يا لوجي للببريس، هذا معمر يا خرابات الشر. معمر مع الناس، معمر كارث، معمر ما يطلعش، معمر عسل. معمر منو هذا؟ الآن يدخل إلى شارع النصر. نعم هذه الشوارع كلها. نعم هذا قائد الثورة، وهذا معمر، وهذه ليبيا، وهذول الناس أهلها الحقيقيين الذين نحسب عليهم والذين يصمدون أمام هذا العدوان الغادر. نعم يعني حتى من ناحية أمنية بغض النظر عن حركة السير والسيارات، المباني على اليمين وعلى الشمال قريبة. نعم المباني قريبة، ويخرج عاري الصدر مجمش حد، وهو يحيي كافة أفراد الشعب، من رجال مرور، من رجال أمن عام، من مواطنين، من أصحاب محلات. هذا كافة الشعب يحيون، يحيوه وهو يحييهم، لأن هذا زي ما قال أخي القائد ردوا عليهم. هذول هم الدفاع الجوي، هذول هم الدفاع الجوي والبري والبحري. نعم هؤلاء الشعب الليبي الأبي، الشعب الذي ستتكسر عليه نصال الحرب الصليبية، ستتكسر هنا. نعم. وستكون ليبيا مقبرة للغزاة، وسيسطر التاريخ لهذه الملحمة التي لم تتكرر إلا مرة واحدة، ولم تتكرر إلا مع قائد واحد. نعم. نسخة واحدة اسمها معمر قذافي. نعم الآن يصل إلى ميدان القدس. ولا زالت الجماهير تحيي الأخ القائد من جانبي الطريق ومن وسط الطريق ومن سياراتهم. نعم أطلع يا حمد يا هبد بن أطلع يا هبد بن. هذه أكاديمية الفكر الجماهيري تظهر أمامنا في الصورة. وين هبد بن؟ أطلع يا هبد بن فشعبك، أطلع الناس هكذا. نعم. أنت الآن نراهنك يا حمد، والله يا فلان ولا يا علان يا متآمرين، أن تطلعوا الناس كم بهذه الطريقة. نعم. تطلعوا وسط طوابير من الحرس مختبئين. نعم. ولكن معمر القذافي في الصباح منذ ساعة تقصف طرابلس، ومنذ ساعة يحاولون نشر الرعب، وما زادنا إلا شجاعة. نعم. وما زادنا إلا إصرارا، وما زادنا إلا قوة، وما زادنا إلا إيمانا بهذا القائد الفذ. يأتي هذا الظهور وهذه الجولة تأتي والشعب الليبي يحتفل بالذكرى 25 لتصديه الشجاع. نعم. للغارة الأمريكية البربرية عام 86 900 و1000. هناك من روج الأخبار بأن اليوم قبل 3 أيام وكانت هناك اتصالات هاتفية لبعض المواطنين من الخارج تقول بأن مدينة طرابلس سوف تشهد أحداث، سوف يعني اليوم رد القائد رد قوي بهذا الظهور، وكذلك الجماهير عبرت عن مدى حبها والتحامها بالقائد، وكان هذا رد صريح وقوي في وجه كل من شكك في جماهير مدينة طرابلس. أنا هنا بالفعل، هو هنا ونحن حوله،
الله أكبر، اللهم احميه يا رب العالمين. يصل إلى منطقة باب العزيزية. نعم. هذه جولة تفضل استغرقت أكثر من مدة طويلة، وليست خروج بسيط. ونحن دائما نقول الأمن والأمان يا أخي القائد، وخليك فهو دائما هذه أكبر من الشجاعة. نعم. قد تكون شجاع ولكن لا تكون جسور، هذه جسارة. بعد ظهور القائد في هذه الجولة خرجت جماهير مدينة طرابلس وكل المناطق في مسيرات تأييد وفرح بهذا الظهور. نعم أخي القائد، هؤلاء ناسك وهؤلاء أهلك وهؤلاء الذي تحسب عليهم، وهؤلاء هم الحقيقة. هؤلاء الجماهير داخل باب العزيزية يستقبلون القائد بعد أن قام بالجولة. نعم، هذه الجماهير اللي حولك هذول هم ناسك وهذول الناس الحقيقيين فعلا. وقد الحمد لله طلعت الأزمة كثير من الأشياء، على الأقل قشعت الغمامة على نوع ومعدن هذا الشعب. نعم. روجوا الأخبار بأن مدينة تجيرة وسوق الجمعة وفشلوم وبعض المناطق والأحياء من مدينة طرابلس سوف تشهد اليوم أعمال تخريبية ولكن الجماهير ردت عليهم بمسيرات حاشدة مؤيدة لثورة الفاتح ولقائدها هذا اليوم. ما تبطلش خشمك، وراك تريد